mostra a tutti il mio cuore che acceso più di dentro a me la luce che hai incontrato per strada. Con te partirò, paesi che io non ho mai veduto e vissuto con te. Adesso sì li vivrò. Con te partirò su un'Altermani che io lo so, non esistono più. Con te io li vivrò. Quando sei lontano sogno l'orizzonte, mancano le parole e io sì lo so che sei con me, con me, tu mia luna, tu sei qui con me, io sole, tu sei qui con me, con me, con me, con me. Con te partirò, paesi che non ho mai veduto e vissuto con te. Adesso sì li vivrò. Con te partirò su navi per mari che io lo so, no, no, non esistono più. Con te io li vivrò, con te partirò su navi per mari che io lo so, no, non esistono più. Con te io li vivrò, con te partirò. برافو. شكرا للتنور إليا فرانسيس، وشكرا للتنور توني أبو جودة. Grazie, grazie mille. رح ننتقل للجنة الحكم بعدين نحكي معك توني، لأنه بعتقد عندهم شيء يقولوه. أنا كمان بعتقد. أستاذ روميو. أولا بدي هني إيليا. شو بدي أحط لك اسمك؟ اسمك بكفي إلياس. إلياس. Yes. الياس منه فيه. توني. Bonsoir توني. Bonsoir أستاذ روميو. كنت كتير منيح يا توني. في أوقات هيك لما كنت تطلع شوي كنت تنزل شوي عن الطبقة، خاصة لما غيرت ال tonalité شوي. إنما بالنسبة لي أنا يعني بنعطيه yes كبيرة ولا صغيرة أستاذ روميو؟ يعني خفف كلامك. لا خليه عم بيجود، عم بيجود، عم بيجود. بس يعني إذا فينا نشوف ال yes وال no أسرع شوي. ما رح أحكي، رح أحطها. Yes، ما هيك؟ Yes. Yes. Thank you. شكرا أستاذ روميو. أسامة. إيليا كثير حلو. توني كيفك؟ ماشي الحال الحمد لله. بنتقم منك من السنة الماضية، الكاريكاتير انت عاملهم كنت. كيف نسيت؟ كل واحد بيجي يومه، ما هيك؟ اول شيء لما رقصوا الصبايا معك واجت وحده حلوه مدلين عم تحكي معك، ما ضروري تطرقها حاجب، فهمت كيف؟ انه هي مش style انه تنمير هون اللقطه، خليك رسمي مثل ما لابس لهون، حلو للجو يعني. توني في مطارح كنت عم تطلع من الايقاع، انتبهت وين بتصور؟ ايه كنت عم تسبقني شوي، كانت اسرع، بس اجمالا غنيت حلو. في مطارح على العالي حلوين، انا بحبهم نوتاتك على العالي وبعرفهم، بتعرف انه بعرفهم. شكرا. ولانه يعني اسامة اجمالا yes، خصوصا الصرخة الاخيرة، وبتعرف انه على هيك شغله يعني اكيد لك yes لهيك. Thank you. Yes من اسامة. Yes حسن. انا كنت مبسوط جدا وحاسس ان انا في mood حلو، يعني كنت عايز اضرب فستان ابيض والف مع البنات اللي موجودة دي. لا منيح ما عملتها استاذ حسن. ف yes طبعا. Yes. شكرا من حسن. شكرا توني. تعرف ما بعرف اذا بدي اسالك بدي تعليق او بدي تقليد على اللي قالته لجنة الحكم. في تقليد وسام الشرف لكل واحد منهم، انه كيف اعطيوني yes يعني. أنا بتشكركم كثير عن جد، يعني كنت متوقع شوي يمكن تكونوا قاسيين أكثر بخصوص السرعة، لأنه شوي سرعت زيادة يمكن، بس عندي سبب إنه مش عم بسمع حالي مزبوط، على طول في حجة بتعرفوا يعني كيف، مش عم بسمع حالي مزبوط. أنا بتشكركم على ال yes، وإن شاء الله على طول يسات يسات ورا بعض. ميرسي لك.